الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل. الله ما شاء الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله. ما شاء الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. أحسنت يا مكري ما شاء الله. بارك الله في عمرك. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات بارك الله في شعب ما شاء الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. أحسنت يا هشام. ما شاء الله. نعرة التكبير.
يا رسالة يا رسول الله. عظمة القرآن قارئ القرآن الذين يبلغون رسالات الله ما شاء الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله كفى بالله حسيبا. ما شاء الله بارك الله عظمة القرآن قارئ القرآن وكفى بالله حسيبا. الله ما شاء الله بارك الله أحسنت يا شيخ ما شاء الله وكفى